شنو مشكلة الغرفة في قضية أن لا تكلم الضرر؟ إحنا قانوننا سابق ولا عندنا مشكلة فيه. أنا عندي يعني اقتراح بإذن الله راح أقدمه في المجلس القادم إذا الله وفقنا، اللي هم يبونه بحقيقة إن اليوم ليش الغرفة محتكرة عند ناس معينين؟ تجار في المناطق الجنوبية عندهم توسع، الآن في الصباح الأحمد وفي تجار في المناطق الشمالية في الجارة في توسع. ليش ما تنشأ كل محافظة فيها غرفة تختلف عن غرفة؟ في غرفة حاليا موجودة تكون هي في العاصمة. هو بالأساس شنو دور غرفة التجارة؟ يعني هو دورها مثلا استئناس الحكومة بآرائها في القضايا الاقتصادية. استئناس الحكومة تستأنس دائما في القضايا الاقتصادية، تقدم لهم القانون وتنظر فيه في موضوع يعني خلينا نقول الوكالات الخارجية لكن أنا أتكلم الآن يا أخي إحنا ما نقول غرفة واحدة. ليش ينزعجون؟ الآن في محافظة الأحمدي محافظة كبيرة تصير فيها غرفة تجارة مستقلة، محافظة الجهرة تصير فيها غرفة تجارة مستقلة، الفرمانية غرفة تجارة مستقلة. تدري كم عددهم؟ اللي عندهم رخص بشكل رسمي غير اللي ما راح يسجلوا بغرفة 70,000 كويتي، 70,000 شركة كنوع من التشجيع، بس ما راح يرضون، يبون غرفة واحدة. لكن أنا كمواطن كويتي بقول إنه ليش ما تكون غرفة بالأحمدي وبالجهرة؟ هذا الأمر ما راح يبونه، ما يبونه ولا يبونه يصير. لكن حقيقة الأمر إن هذا الأمر راح يسحب منهم بعض الصرف. لو تقدم قانون مثل هذا تعتقد يمشي يمر؟ بإذن الله. شو المشكلة؟ وما يقدرون ترى يعلنون بالعلن غرفة التجارة تكون 6 مثل ما هو معمول ترى بالخليج. غرفة تجارة الرياض، غرفة تجارة دمام، الإمارات غرفة تجارة دبي، غرفة تجارة أبو ظبي، إحنا بنسوي نفس الطريقة. شو المشكلة عندكم؟ هم ما راح يعلنون بالعلن إنهم ضد لكن أنا راح أتبنى هذا الشيء وتكون الغرفة التجارة 6 فروع 6 محافظات.